بونجور سانكيام. النهارده هناخد مع بعض بارتي 4. احنا قسمنا الليسون بتاع الكور لأربع أجزاء صغيرين كده عشان ناخدهم بالراحة ونفهمهم مع بعض. Donc aujourd'hui on a le trajet du son dans le cœur. ازاي بيمشي الدم في أنهي اتجاه من فين لفين dans l'appareil circulatoire. طيب الكور est divisé، احنا قلنا الكور est divisé en 4 cavités، 2 oreillettes و2 ventricules. تمام. طيب لازم بقى تعرف ان شاك اوريات، دي شاك اوريات، نجيب الاوريات اللي فوق. شاك اوريات وظيفته زي الريسبسيون كده في الاوتيل، يعني بيستقبل بس اي اوريات ادروات ولا الاوريات جوش، اي واحد فيهم الغسوا لو سون بيستقبل الدم، والدم بيبقى جايله في ايه؟ جايله في فين. يبقى في الاتنين اوريات اللي عندي استقبال. On reçoit le sang qui vient par les veines. تمام. طيب الاوريات reçoit le sang à travers des veines. الفنتركول بتدفع الدم، propulse le sang hors du cœur à travers les artères. رجعني للرسمة تاني. ايوه اهو الاوريات بتستقبل من بره. تمام، الاوريات بتستقبل من بره في فين. طب امال الدو فونتركول لما بيخش لهم الدم من الاوريات بيدفعوا في ارتير، ده بيدفع في ارتير وده بيدفع في ارتير، يعني بيزق الدم داخل شريان كبير. تمام. يبقى الدم بيوصل للاوريات. طب يحصل ايه؟ الاوريات ده السو كونتراكت، يعني بينقبض ويروح الدم معدي من الفالف، من الباساج اللي هنا قلنا عليه فالف او فالفول، ويعدي منه يخش على الفنتركول. الفنتركول ينقبض يروح دافع الدم في ارتير. طيب اسامي بقى، عايزين نعرف الاسامي. chaque ventricule pousse le sang en dehors du cœur à travers les artères. بين chaque oreillette ou chaque ventricule se trouve la valve ou bien valvule. Ça c'est pour empêcher le retour du sang dans le sens inverse. يعني الفنتركول يا ولاد اللي موجود هنا او البوابة دي اللي بتعدي الدم من الاريات وتوديه للفنتركول، دي عبارة كده عن زي بوابة، والبوابة دي اول ما يعدي الدم منها تضغط على البوابة، يعني الدم بيضغط عليها تفتح، يعدي الدم للفنتركول تروح قافلة تاني. تمام. طيب هي معمولة ليه؟ الفالفول لازمتها ايه؟ لازمتها pour empêcher le retour du sang vers les oreillettes، تمنع رجوع الدم مرة تانية للأريات. تمام، ده كومونت بتاع اللسان. طيب السيركولاسيون، le sang venant de toutes les organes du corps، الدم بيجي من كل أجزاء الجسم مليان ديوكسيد دو كربون، دي الديشيه بتاعت السيلول. تمام، مليان ايه؟ ديوكسيد دو كربون، وبنسميه le sang non oxygéné. طيب الرونتر في الأوريات من خلال الاتنين فين. انا عايزة ارجع لرسمة. تمام، شوف فيها الاتنين فين مع بعض. فوالا، هنا في الرسمة دي ايه اللي بيحصل؟ في الرسمة دي اللي بيحصل ان اللوسون رونتر جوه الأوريات دروات، وبيبقى جاي منين؟ جاي من الفين كاف سوبيريور والفين كاف انفيريور. وليه الجزء البلو ده؟ لانه بيبقى محمل بديوكسيد دو كربون، او ممكن تقول عليه السون نون اوكسجيني. تمام، سون نون اوكسجيني يخش الأوريات ينقبض، il se contracte et le pousse à travers les valvules vers le ventricule droit. طب الفنتركول دروا ينقبض، اللي هي نبضة القلب، ينقبض فيدفع الدم في ايه؟ في الارتير بيلمونير، خرطوم اكبر شوية. الارتير بيلمونير ده يروح على البوما. تمام، ويديها السون نون اوكسجيني ويقول لها ميرسي بيان، خدي بقى الديشي بتاعت السيلول اهي وديوكسيد دو كربون، انا عايز اكسجين. يروح سايب هناك الديوكسيد دو كربون ومتحمل وشايل بقى على قد ما يقدر اكسجين، وجاي خارج من البوما
بالاكسجين بتاعه كده، ويروح داخل لافف وداخل على الفن بيلمونير، ويروح داخل الاريات جوش اللي هو البارتي روج ده، وهو محمل بايه؟ وهو محمل بالاكسجين. alors chers élèves je m'excuse، احنا قلنا بيجي من البومان وبيجي معاه الاكسجين ويروح داخل على الاوريات جوش الصن، وداخل عن طريق ايه؟ عن طريق الفين بيلمونير، 4 فتحات كده. طيب الاوريات جوش بتستقبل لانها اسمها اوريات، بتستقبل بس. طيب تستقبل السكونتراكت وتدفع الدم عن طريق الفالفول وتنزله للشامبر انفيريور اللي اسمها فنتركول جوش. خلي بالك الدم ده او السون ده اكسجيني. طيب الفنتركول جوش سكونتراكت وتروح دفع الدم بقى اللي غني ده ريش ان اكسجين، تدفعه في الارتير الكبير بتاعنا اللي اسمه ارتير اورت، ويروح لكل اجزاء الجسم. طب الحكايه اللي احنا كنا بنحكيها دي بقى من اول دخول السون في الاريات دوات لحد خروجه في الارتير اورت، دي بنسميها circulation du sang. رجعني للcirculation du sang مرة تانية. Numéro 2. Le sang non oxygéné passe de l'oreillette droite par la valvule, puis passe du ventricule droite vers بعد كده الارتير pulmonaire qui se ramifie en deux، بيتشعب الاتنين. بعد كده ليه بيتشعب الاتنين؟ لأن il y a deux poumons. Dans les deux poumons بيدخل بقى الدم، le sang se débarrasse ou jette le dioxyde de carbone et se charge d'oxygène qui se trouve dans les deux poumons. ويبقى اسمه ايه؟ il devient sang oxygéné. Sang oxygéné ده retourne au cœur à travers les 4 veines pulmonaires. Puis il passe au ventricule gauche par les valvules. Ventricule gauche يعمل ايه؟ Et il passe le sang vers l'artère aorte qui transporte le sang vers toutes les parties du corps. طيب pour résumer بقى، partie droite du cœur، partie droite اللي هو هيبقى على ايدك الجوش sur la main gauche، اوكي. deux veines caves، veine cave supérieure veine cave inférieure، خش اوريات، احنا بنلخص اللي بنعمل خريطة الطريق بقى. اوريات droite ventricule droite، وبعد كده يروح للارتير بالمونير. طيب البارتي جوش الدم بيمشي فيه ازاي؟ البارتي جوش بيبقى الكاتر فين بيجيبوا السان اوكسجيني، كاتر فين بيلمونير، يخش على الاوريات جوش، اوريات جوش يخش على الفنتركول جوش، وفنتركول جوش بيدفعوا في الارتير aorte. خلاص. Il faut remarquer bien que les deux oreillettes reçoivent le sang des veines et poussent au ventricule, tandis que les deux ventricules reçoivent le sang des oreillettes et le poussent aux artères. تمام؟ طيب هنا بقى يبقى الدم بيمشي في طريقين. il y a deux circulations pour le sang. ايه هما بقى لو انت لاحظت؟ السيركيولاسيون بتاعت الدم لما بيوصل للرئة بس عشان laisser le dioxyde de carbone et se charger d'oxygène، تمام. وبعد كده اللي كل اكسجين ده بيرجع القلب، والقلب هو يتولى موضوع ان هو يضخه لكل البارتي du corps. طيب pour cela voilà tu trouves la partie bleue là، la partie bleue اهو طالع منه artère pulmonaire يخش على الدو بومون، تمام، بومون droite بومون gauche، يغير ويسيب يسيب الديوكسيد دو كربون ياخد الاكسجين، ويطلع من البومون عند في 4 فين. ال4 فين دول يخشوا القلب في البارتي جوش، البارتي جوش ايوه في الاوريات، وبعد كده ينزلوا على الفنتركول، والفنتركول يدفعهم في الارتير اورت، والارتير اورت ده بقى حضرتك اللي بيروح يوزع على كل الجسم، تمام. طيب البيتيت سيركولاسيون بقى، اللفه الصغيره دي هي اللفه اللي واصله لحد البومون بس كده، يبقى القلب الدم بيمشي في حتتين، في طريق او سيركولاسيون لحد البومون وفي لكل اجزاء الجسم. بيتيت سيركولاسيون بنسميها سيركولاسيون بولمونير، ده المشوار اللي بيعمله الدم لحد البومون بس. يبقى elle est entre le cœur et les deux poumons. Petite circulation بين مين ومين؟ بين الكœur والدو بومون.
et elle a lieu dans la partie droite du cœur, la partie bleue. Tandis que la grande circulation, لها اسم تاني. Elle a aussi un autre nom, on l'appelle la circulation systématique. La circulation systématique, elle est entre le cœur وبين كل أجزاء الجسم، خد بالك من الحتة دي، sauf le deux poumons، ما عدا الرئتين. يعني بتوصل بقى للانتستان والاستوما وكل الأجهزة بتاعت الجسم، أي حتة ما عدا الدو بومون. دي دورة الدم الكبيرة أو الجراند سيركيولاسيون. تمام؟ ودي بتحصل فين؟ elle a lieu dans la partie gauche du cœur. تمام؟ طيب comment on peut protéger l'appareil circulatoire? Tout d'abord, il faut pratiquer du sport. ليه؟ عشان ننشط عضلة القلب pour activer les muscles du cœur et la circulation sanguine. طيب il faut quand même manger de façon modérée et régulière. ناكل بطريقة فيها كل العناصر الغذائية. تمام؟ bien équilibré. Éviter de manger trop de lipides. ما ناكلش دهون كتير بقى وحاجات مقلية والكلام اللي انت عارفه ده. ليه؟ لأن الدهون دي بترسب على العضلات أو على جدران الشرايين من جوه. Pour ne pas se déposer sur le paroi interne des artères. الدهون دي بتتراكم على جدران الشرايين من جوه. طب وما تتراكم ايه اللي هيحصل يعني؟ Ça cause l'artériosclérose. ده عبارة عن ايه؟ تراكم الدم بقى ومشاكل الدم والدهون والحاجات دي. Et pour éviter l'obésité اللي هي التخمة qui affecte le muscle du cœur. Et il faut bien aussi manger des aliments riches في المعادن en éléments minéraux surtout le fer. ليه؟ عشان ما يجيش للدم أنيميا، عشان كرات الجلوبول روج بتاعتك تبقى كويسة. Pour ne pas avoir de l'anémie. Il faut aussi éviter les aliments trop salés لأن دي بتزود التنسيون sanguine أو ضغط الدم. il faut éviter de fumer et s'éloigner. دي حاجات بقى بتاعت الكبار، بس احنا دورنا ان احنا ما نتواجدش جنب حد بيدخن، ما نلزقش فيه قوي. تمام؟ لان الابيتيود دو فيمي ça affaiblit la circulation، ما بتمشيش السيركولاسيون كويس بتاعت الدم اللي احنا بنحكي عليها اللي هم الدو circulation. تمام؟ ça c'était le tout pour la circulation sanguine avec ces deux genres et pour aujourd'hui. Merci de votre attention.